علوم الصحة برعاية شركة أبو ظبي للخدمات الصحية. صحة شريكك الصحي مدى الحياة. ينصح الأطباء بضرورة غسل الملابس الجديدة قبل ارتدائها، خاصة إذا كانت الملابس مخصصة للأطفال أو إذا كانت على صلة مباشرة بالجلد، وذلك بسبب الكم الكبير من البكتيريا أو الملوثات الكيميائية التي قد تكون ملتصقة بها. ينصح الأطباء بتناول الشوفان يوميا بسبب احتوائه على كميات كبيرة من أحماض أوميغا 3 الدهنية وحمض الفوليك والبوتاسيوم، ويعتبر الشوفان مصدرا غنيا بالألياف التي تقلل من الكوليسترول الضار بالجسم وتحافظ على سلامة الشرايين. مؤسسة النوم الوطنية الأمريكية حذرت من الشخير الثقيل، والذي قد يكون علامة على إصابة الشخص بمرض توقف التنفس الانسدادي أثناء النوم، كما يجب التفريق بين الشخير الناجم عن الإرهاق وحالة توقف التنفس الانسدادي أثناء النوم، حيث ينقطع التنفس عند النائم لمدة وجيزة بشكل متكرر، وهو الأمر الذي يؤدي إلى أن ينام الشخص بشكل متقطع وانخفاض نسبة الأكسجين في الدم، المسببان لأمراض القلب وضعف الذاكرة. علوم الصحة برعاية شركة أبو ظبي للخدمات الصحية. صحة شريكك الصحي مدى الحياة.